صباح الخير، j'espère que vous allez bien. هذا وين نطمنات، je sais pas quelle heure. ما قصيت شعري pour نفسيا، كني شعرني نفسيا. المهم la tension يا البنات دارت فيها حاله. هاي نوض نشوف الكوزينة تاعي، نقول لكم نهار كامل وانا جابد عليها رقاد وكلش. غادي ندير juste هكا ما نخلعش ولادي، on sait jamais. ندير هذا البنات parce que شوية ربيا قلت لكم نديرو فيها حاله. Pourtant ما نخرجش البنات، كتشوفوني. On y va. نشوفو قدا ساعة، شوف 3h30، enfin 4h moins 25. شوفوا كيف مصبحة الدنيا. المهم البارح طيبوا مقارونة، هذا الطاجين اللي درت à midi هذا ساهل. درت ماشينة أخرى، je sais pas لا كنخرجو، والله ما خرجوا يا بنات، كون ما نخرجش أنا la vaisselle ولا ما يخرجوها. بدات نطيب شوية تاي parce que القهوة كرهت لي حياتي. هادي وين هو؟ Oh là là، الدنيا داخلة بعضها. طيب pour tout le monde تبقى. J'ai plein de choses à faire البنات اليوم، عندي des papiers à faire. Voilà. نطيب الغدا، نخلي الغدا comme ça باش نخرج نخدم الخدمة تاعي. هيا s'il te plaît. خرجت la vaisselle البنات، شوفوا وين حطوا لي الكوكا القرعة. Voilà البنات، ما بين ما طاب التاي فرست الكوزينة تاعي، غسلت من هنا كلش كاع، j'ai pas lavé vraiment vraiment. نحيت la vaisselle حطيتها لهنايا. هذا البنات ما يتنحاش لين كول tout بلا ما تقولي لي حاجة. Voilà j'ai nettoyé la table التاي تاعي، وعندي pain chocolat خاصني ناكل البنات par rapport الدواء تاعي، sinon يوجعني الدواء. نشرب اتاي معاك البنات وحبيت نهضر هيك. شفتوا l'histoire هذيك تاع زاكي طالوني ولا ما عرفتش اسمه داك، انا ما نتفرجوش mais je connais هكا vite fait، فهمتو comme tout le monde. لي هو قاعد يهضر في الطفلة هذيك اللي حيزوز بها، قال لك sociale، وهي خرجت له les vidéos، خرجت له des vidéos des photos تاعو comme quoi كان يضرب في الغبرة quoi، فهمتوا. Donc هي تسب اللي فيك، هو تاني يسب يلي فيك. انا j'ai pas compris، هو كان يخرج مع يطلع في les lives مع شيوخ تاع الدين ويهضر في الدين ويعطي des conseils للدراري وكلش، وقال حبست الزطله وحبست كاشيات وما عرفتش هو الى يخرج avec طبسي. Bon جاي l'Europe لهنايا باش تصوفي روحك، يعني باش تعمل une situation، ولا كان جاي pour طبسي راك ما تلقاش روحك لهنايا. نقول لكم صح، déjà حنايا حاصلين في ال loyer تاعنا، حاصلين في الماكلة، حاصلين ما عرف قدام حاجة، راك رايح كي تدخل في الشيء هذاك عندك زوج جهات، يا اما الموت يا اما الحبس. Je souhaite à personne ça، mais هادي c'est une vérité. هي خارجه بالحجاب، ابخي قال لك تخرج كي نخرجوا مع بعضنا نخرجوا الكباري، نحي الفولاره هذيك وتشرب الويسكي وتشم معايا. انا ما فهمتش pourquoi ندير الحجاب déjà من اساسو، du moment انتيا ما tu pratiques pas، ما فهمتش انا. شوفوا كاينين، انا قلت لكم كاين التلاعب بزاف في المواقع التواصل هذه باش يتبعوهم الناس، يهضروا على الدين هكا ويحسبوا روحهم ديانين، هما دايرينها قدك. انا يعني ما انا حنعطيكم رايي بكل صراحة في الموضوع هذا. Pourtant je suis une femme, je défends toujours les femmes, mais حنقول la vérité. Bon هي خرجت قالت انا ما كنتش حابة لي بلي. يشم وما نعرفش هو، alors que تصاور هي اللي خرجتهم parce que هي اللي صوراتو. وتقول نحبو، حبيت نقعد معاه، وهو راح 2 jours après خرج في live مع deux filles قاعدين عتلها فيهم، وهي من بعد elle était pas contente، قالت mais c'est quoi ça؟ ما عندناش ma mentalité. انا نقول لكم صح، انا qu'est-ce que je sens يا بنات، هذه الطفلة c'est juste pour faire le buzz، c'est tout، pour gratter les abonnés tout simplement. Parce que كي نحبوا واحد البنات، احنا كل عندنا في des défauts. Je suis pas avec par rapport à ce qu'il fait. انا عطيتو conseil، قلت له اخطيك من الشيء هذا، parce que الشيء هذا حيدخلك في حيط، البيضة تدخلك في حيط tout simplement، parce que ما تحبش في البيضه، c'est tout، تروح loin. Mais هي par rapport à l'action تاعها، انا par exemple نصور mon mec، نصور صاحبي، نصور راجل، نصور ماشي هو، mais انا كي نصور له انا هو بالطبسي، je vois pas pourquoi، à part نهار نتعارك معاه نروح نشكي بيه والله نخرجه في مواقع التواصل هذه tout simplement. انا كون يسمعني vraiment، والله ينساو الحكاية في زوزه، ينساو الحكاية هذه. Ils ont passé un bon moment مع بعضهم، ça a pas collé، كل واحد يحكم الطريق تاعو، c'est mieux، parce que l'histoire ça va aller très loin. والله même هي déjà ça va pas، parce que عندها ولدها ولا بنتها ولا je sais pas quoi، هو ما عندوش الكوار تاعو. Bon، قصيت البطاطا البنات، حنا نبيع واحد ال plat parce que بقات لي شوية بطاطا. Après نروح نشري sac تاع 5 كيلو البنات، ولا نغليها كيما هكا ونروح ندير حاجة اخرى ونجي. شوفوا، malgré هذا وين دوشت بنات، دوش بالما بارد، c'est par rapport à la tension. وشوفوا كيف عرقت البنات. ما عنديش ال blanc de poulet، الصدر هذاك الابيض هذاك، لقيت هذا ما عندي، c'est tout. Donc باش نديكونجليهم vite fait، histoire تاع 10 minutes، نحط الخل ونحط الملح، voilà، c'est واحد 5 minutes، 2 minutes maximum، كاع نصايب décongelé. وعندي واحدة اخرى طراها، هاي البنات جبتها. عندنا انواع واشكال تاع الخل هنايا، ما يعجبني غير الخل تاعنا تاع البلاد البنات. البنات شوفوا، انا tension دايرة فيها حاله 3 jours هادو، ما عرفتش pourquoi البنات، pourtant ما عنديش problème comme d'habitude، الحمد لله يا ربي. Qu'est-ce qu'il y a؟ هذيك النهار ما شربتش pendant 2 jours، وانا نستنى في ولادي يروحوا يشريو لي، ما قدرتش نخرج. Pourtant درك راني وليت نشرب normal، بصح ما عرفتش شوية les bouffées de chaleur حيقتلوا لي بزاف، c'est نحي هذه تاع الخاطر. المهم البنات، تحكموا ديك البطاطا juste هكا، c'est tout. Là je vais écraser، نخليها côté. شحال عليه البنات، نخليها تغلي شويه. كون جا عندي ال blanc de poulet ندير بال blanc de poulet البنات، mais là j'en ai pas، je trouve ça، ندير بهادي، c'est tout. البنات كيفاه فترشتو ديال نضاف البنات، كنشعل الغاز ونقليه هنايا مليح. كنت قاعدة نتفرج في التيك توك، بدلت البنات، هذه باردة سينيا. نتفرج في التيك توك البنات، واحد الفضايح، واحد المشاكل، واحد les histoires، c'est un truc de fou. لا اله الا محمد الموس. هاي ما ايوا، وين كاين دراهم وين كاين مشاكل. ايه لا محمد رسول الله البنات. باش ما يجيكمش الفيديو طويل البنات، نشوفو كيف قصيت البنات الثوم. انا قصيت غير الثوم، انا مانيش عندي البصل هنايا، déjà ما عنديش، خاصني بعد نروح نشري. ما عندوش يشريو لي البارح، راح شراو لي juste les pastilles تاع la machine باش la vaisselle، parce que كثرت. واش درت لهم البنات؟ كثرت la vaisselle، كل خمجة حشاكم، parce que بقات خرجت لهم اللي في ال balcon، voilà، c'était obligé باش نروح نشريو. Bon، نحط شوية ملح برك. كي ملاح déjà البنات الدجاج. هنايا شوفوا البنات، تحطوا les épices اللي تحبوه. هنايا عندي la coriandre هذه يابسه، فلفل كحل. عندكم الفلفل الكحل، انا ديما ندير هذا. voilà، ونقليوها مليح حتى نطيبوها. المهم une fois طيبت شي هدايا تقدروا تفتفتوه plus، انا سمسوت درك البنات. نتوما البطاطا تاعكم، انا par exemple حندير زوج بيضات لهنايا، زوج بيضات. نزرب باش ما يجيكمش الفيديو طويل. شوية ملح، coriandre ولا معدنوس ولا دبشه، المهم اي حاجة تكون عندكم. شوية فلفل كحل، فلفل كحل، c'est pour ça ما درتش الكركم مع البنات. هادو حوايج ساهلين. La crème fraîche، جربوه البنات، plat هذا بنين. après اللي ما عندهاش ال blanc poulet دير كفته، المهم كل وحده كيفاه. اللي ما لقيتش بها وين خلا، bon j'ai jamais fait avec du thon البنات، mais جربوا الله اعلم. حاجة كي ما جربهاش ما نعرفهاش، ما نقدرش نحكم عليها. تعرفوا même les recettes تاع تيك توك هذوك، كي نشوف recette تعجبني هكا نجي نديرها معاك. donc البطاطا هذيك هنايا papier cuisson ما بقاش عندي البنات، حطيت juste comme ça. بسم الله، oui نسيت حاجة هنايا. تحتوا ال gruyère البنات، ما عندكمش ال gruyère الموس ما كانش يا خاوي، ديك الموس نحلو ندير. البنات شوفوا دوك هنا تجيبوا، الا كان ما عندكمش ال gruyère البنات ديروا vache qui rit ولا حاجة. المهم الناس كل عندهم gruyère normalement. voilà شوية برك مش بزاف. هكا تهزو هذاك الخليط هذا تحطوه هكا، تحبوا تخدموا بيديكم، تحبوا تخدموا ب la cuillère كيما حبيتو. بيدي c'est mieux، plus facile، efficace vite. Bien. ودرك نهز هذا الشيء كامل ونصبو هكا عليها. C'est pour ça انا قلت لكم البنات ما عملش هكا قد ما حديروا البيض ولا la crème fraîche، ça dépend نتوما والبطاطا تاعكم. انا البطاطا تاعي صغير البنات وما درتش بزاف البطاطا. Bien sûr نتوما كي تكونوا في عيله ديروا plus que ça. كيفاه بعد خلطت كلشي مع بعضها. درك نجيب gruyère نحط une couche هكا، البنات هكا. دوك نحطو في ال four، هيا نشعل فوق وتحت. En attendant البنات جيت نطبق القش لهنايا، مازال غير شوية هنايا ونكمل. نشوفوا الماكلة تاعنا. والله نقول لكم الصح مازال ضرني قلبي من التيك توك هذاك، حابة نهضر ومش حابة نهضر. هاي كيفاه جات البنات، شايتك في الجنة. تحبوا تحمروها un peu plus حمروها، انا j'aime pas trop نحمرها البنات parce que ال fromage هذاك يابس من الفوق et j'aime pas. البنه ما نقولكمش كيفاه هي البنات، يا سلام. بسم الله، سخونة يا البنات، je peux pas le manger comme ça، نستنى شويه.